أهلا وسهلا بكم أصدقائي المستمعين، معاكم آلاء صادق. طبعا انتم مستغربين من طريقة تقديم الحلقة النهاردة، بس لا ما تقلقوش. دي بس عشان أنا كنت حابة أني أقول تنويه صغير جدا قبل بداية الحلقة. هي حلقة النهاردة اتسجلت عشان تكون حلقة يوم 23 فبراير اللي فات، يعني من أكتر من شهر بالظبط كده. لكن وبسبب قراري الجديد بترجمة الحلقات ولظروف خارجة عن إرادتي، ولأسباب سوء تنظيم وقتي يمكن، للأسف الحلقة فضلت تتأخر لحد النهاردة. بالرغم من إن حلقة النهاردة عن تنظيم الوقت إلا إني أخطأت. بس ده مش عيب أبدا إن الإنسان يغلط، المهم إنه يتعلم من الخطأ ده ويتغلب عليه ويشاركه مع غيره عشان يتعلم منه. لأن غلطتي إني كان لازم آخد قرار الترجمة ده قبل بداية البرنامج خالص، يعني من أول حلقة، أو إني أبدأ في تنفيذ القرار الجديد في نفس وقت اتخاذ القرار. يعني كان لازم أبدأ الترجمة بداية من أول حلقة بعد القرار ده، وانسى اللي فات بقى عشان ما يأثرش عليا زي ما حصل. لكن أنا فضلت إني أترجم من الأول خالص وبعد كده أبدأ في حلقات جديدة. هما مش كتير صحيح، لكن خد وقت بصراحة. الحلقات المترجمة دي هتلاقوها على القناة التانية AS Home برضو. اللينك هيكون في صندوق الوصف تحت كل فيديو إن شاء الله. بالنسبة لكل حلقة مترجمة هيكون اللينك بتاعها موجود. اللي مش لسه من ما ترجمش مش هتلاقوا له حاجة. المهم، التنويه التاني كمان إن حلقة النهاردة هي الحلقة الأخيرة قبل رمضان إن شاء الله. هو احتمال إن شاء الله يكون رمضان يوم التلات اللي جاي إن شاء الله، أو يوم الاثنين، لسه مش متأكدين. فأنا عارفة إن رمضان بيكون الوقت فيه ضيق جدا والكل بيكون مشغول فيه بحاجات كتير، فأنا فضلت إني أنتهي فيه من ترجمة باقي الحلقات أو الحلقات اللي فاتت يعني، ونرجع إن شاء الله بعد الشهر الفضيل نكمل البرنامج بحلقات وأفكار جديدة. مش عايزة أطول عليكم أكتر من كده، هسيبكم دلوقتي مع الحلقة وأشوفكم إن شاء الله بعد رمضان، وكل سنة وانتم بألف خير. هقول لكم سلام دلوقتي، بس انا هسيبكم على حلقة محدش يمشي. سلام. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي المستمعين في حلقة جديدة في كلمتين. معاكم آلاء صادق من AS Home. حلقة النهاردة حبيت أقدم فيها نصائح صغيرة جدا، لكنها صدقوني هتفرق معاكم جدا جدا في تنظيم يومكم. أنا اتعلمتها ولقيتها مفيدة بصراحة، فحبيت تستفيدوا منها معايا. هي الحلقة عن إزاي أقدر أنظم يومي. طيب، عشان أقدر أنظم يومي الأول لازم أحدد أنا عايزة أبدأ إمتى، وده بيتوقف لو كنت بشتغل برا البيت بمواعيد محددة، أو لو في البيت بمواعيد محددة برضو، أو حتى لو من غير أي مواعيد خالص بس عندي أهداف عايزة أحققها وحابة أرتب يومي بشكل منظم يساعدني ويخليني أكون منتجة بشكل أفضل. فلازم زي ما قلت أحدد أنا عايزة أبدأ يومي الساعة كام. فإذا افترضنا إني عايزة أبدأ الساعة 10 صباحا، أو خلينا نقول عايزة أصحى الساعة 10 صباحا، طيب ده كويس. دلوقتي بقى أنا مش هرتب إيه اللي هيجي بعد الساعة 10، لكن لازم أرتب إيه اللي قبل الساعة 10 صباحا. فلو عايزة أصحى في الميعاد ده بالتحديد، يبقى ده معناه إني محتاجة أنام من 6 ل 8 ساعات. يعني لازم مش بس أنام، ده أنا لازم أروح في النوم حوالي الساعة 2 صباحا أو 2 بعد منتصف الليل. وعشان أروح في النوم في الوقت ده بالتحديد لازم أهيئ نفسي لكده بإني أكون في سريري الساعة 12 منتصف الليل. ولو حابة أصحى عشان أصلي الفجر، فده معناه إن إحنا هنقدم ساعة كمان أو ساعة ونص. طيب، في الوقت ده اللي أنا بدخل فيه استعدادا للنوم أحاول فيه مثلا إني أقرأ من كتاب أو أتفرج على حاجة في جو استرخاء وإضاءة خافتة عشان تساعدني على النوم بسرعة. لأني لو دخلت السرير الساعة 2 بالليل مثلا منتظرة إني أنام بسرعة، ده مستحيل يحصل. لازم أكون قبلها قاعدة في جو هادي، أبعد عن تفكيري أي حاجة تعصب أو تضايق، أو من اللي ليها مواضيع كتير محتاجة أفصل عن اليوم ومفكرش في بكرة برضو، مجرد استرخاء. طيب كويس جدا، بس عشان أكون في سريري الساعة 12 بالليل مثلا، معنى كده إني لازم أكون انتهيت من روتين المسائي. روتين المسائي دي كل البنات فاهمينها وعارفينها، واللي هي إني أغير هدومي، أغسل سناني، أخد الدش بتاعي، أشيل المكياج، كل الكلام ده.
فلازم أعرف الحاجات دي كلها بتاخد مني وقت قد إيه. فلو مثلا بتاخد مني ساعة تقريبا، معنى كده إني لازم أبدأه الساعة 10:30 أو 11 بالليل. طيب عشان أبدأ روتيني المسائي ده في ميعاده، لازم أكون تناولت وجبة العشاء، واللي هي غالبا هتكون ما بين 8:30 أو 9 بالليل. فعلى ما أخلص أكل ونشيل الأطباق ونغسلها هتاخد وقت، فهنكون وصلنا للي بعد كده. طيب عشان أخد العشاء في الوقت ده، لازم أصلا أضمن وجودي في البيت قبل الساعة 8 مساء، وعشان أضمن ده لازم ما أتأخرش برا البيت لو كنت في الشغل أو حتى لو في مشوار خاص، ونفس الكلام هينطبق لو عايزة أروح الشغل في الموعد المحدد. يعني مثلا لو أنا زعلانة قوي إني دايما بروح الشغل متأخر ودايما المدير زعلان مني، بس أنا بجد مش عارفة أعمل إيه، فأحسن حاجة استخدام الأسلوب التراكمي ده. فمثلا لو ميعاد الشغل الساعة 9 صباحا، فعشان أوصل في الميعاد لازم أعرف الوقت من البيت لمكان الشغل بياخد وقت قد إيه. فلو قلنا ساعة تقريبا، يبقى لازم أخرج من البيت الساعة 8 إلا ربع صباحا. ما هو مش لازم ساعة يعني ساعة بالظبط، ما ينفعش ابقى على الحركرك قوي كده، لازم ادي براح شوية. طيب عشان انزل في الوقت ده لازم اكون جاهزة اصلا، فلازم اعرف انا بجهز في وقت قد ايه. لو قلنا برضو ساعة، وبما ان مفيش حد بيفتح عينيه يقوم يلبس على طول، فيبقى لازم اصحى الساعة 6:30 صباحا، نشيل منهم من 6 ل8 ساعات نوم. معنى كده اني لازم انام الساعة 10 او 11 مساء. ده معناه اني لازم اكون في سريري قبلها بساعتين. ده معناها اني اكون خلصت روتيني المسائي، اني اكون اتعشيت، وكل الكلام اللي سبق وقلناه. بالطريقة دي هيكون من السهل اني ارتب باقي محتويات اليوم. فعشان ارتب يومي لازم احدد انا عايزة ابدأ الساعة كام. ده اللي هيخليني اعرف انهي يوم اللي قبله ازاي وامتى قبل ما ابدأ، ولما هبدأ هعرف أنا هعمل إيه. فالموضوع تراكمي، عشان أبدأ اليوم الجديد لازم أعرف أنهي اليوم اللي قبله الأول، وبالتالي هكون هنا في الموعد المحدد، وبالتالي كمان هقدر أحقق في يومي اللي أنا عايزاه. لكن الأمر المهم التاني وهو ماذا أضع في اليوم الواحد من المهام، أو بمعنى أصح يعني أرتب اليوم اللي أنا رتبت امبارح عشانه. بصوا، عن تجربة شخصية أنا مش بفضل وضع أكتر من 3 مهام في اليوم الواحد، 2 مهام كبيرة وواحد بسيط. ده عشان أدي الفرصة للمهمة الأولى إنها تتم وتاخد وقتها، وعشان تنتهي كما يجب، وكمان عشان أدي الفرصة لأي خطأ أو أي أمر طارئ ممكن يدخل اليوم، واللي ممكن يساهم في تراكم المهام لليوم التالي، واللي هتخليني بعد كده أبص الجدول اليوم وهو مليان بالمهام المؤجلة بالإضافة لمهام اليوم ده، هتخليني أحس بالإحباط وهتؤثر على تأديتي المهام اليومية كلها، وأقع بعد كده في مشاكل أنا في غنى عنها. فلو مثلا بذاكر، أشوف الأول أنا عندي كام مادة أصلا، وأقسمهم على أيام الأسبوع، كل يوم مادتين، واحدة صعبة ورخمة ومعاها مادة خفيفة وسهلة. أو مثلا لو يبقى يوم التسوق وشراء الخضروات يكون في يوم الغدا فيه سهل، وما يكونش معاه أي مهام تانية تصعب عليا الدنيا. أبص وقتها ألاقي المطبخ واقف كله مرة واحدة ومش عارفة ألم أوله من آخره، ويبقى كمان في غسيل وهدوم عايزة تتطبق وهدوم عايزة تتكوي، قلبت بفوضى. فالأفضل تقسيم المهام الصعبة ويكون معاها حاجة واحدة بس بسيطة، ما تخلينيش أضطر إني أؤجل عمل اليوم إلى الغد. وعشان أسهل على نفسي أكتر، الطريقة العملية اللي أنا بستخدمها إني بكتب في كل ورقة على حدة المهام اللي بتتكرر معايا يوميا أو على الأقل كل أسبوع. فمثلا أنا بكتب في كل ورقة، هنا هكتب تصوير، هنا تسجيل حلقة، وهنا مونتاج، كل ورقة فيها كلمة، وهكذا من المهام اللي عندي. سواء كنتي بتذاكري سواء كنتي في مهام ثابتة بتتكرر معانا تقريبا كل يوم أو كل أسبوع. الحاجات دي تتكتب في ورق صغير منفصل عن بعض، وارسم جدول للأسبوع، واجرب بعد كده اجيب كل ورقة واحطها في يوم في الأسبوع ومعاها مهمة تانية، واجيب دي هنا واجيب دي هناك لحد لما اوصل لأفضل شكل ممكن للأسبوع. أبدأ بعد كده في كتابة جدول يوميات أسجل فيه كل التجارب بعد ما ثبتها خلاص، واشتغل عليه وابقى عارفة مهام كل يوم بيومه. في كمان أقدر أكتب جدول للأذكار، لكل يوم ذكر محدد أكرره طول اليوم، وهكذا.
هبص بعد كده ألاقي جدول المهام أو اليوميات مش مليان بحاجات متكربسة فوق بعض، بالعكس ده أنا هلاقي فيه أوقات فراغ أقدر أتفرج على فيلم أو مسلسل وأنا قلبي مطمن، وأنام وأنا مش مرعوبة من الحاجات اللي أنا ملحقتش أخلصها، وكمان ممكن أحلم بكوابيس إنها بتجري ورايا. طب وعلى إيه؟ طيب أحسن. حاولوا تجربوا الفكرة اللي أنا قلتها دي وشوفوا إذا كانت هتنفع معاكم ولا لأ. أتمنى حلقة النهاردة بجد يكون فيها معلومات مفيدة تقدروا من خلالها تستفيدوا وتنظموا وقتكم. أشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله مع حلقة جديدة وفكرة جديدة في كلمتين. سلام.